وفاء نزلت. ايه ده؟ ايه الفرصه الحلوه قوي دي؟ انت هنا بتعملي ايه؟ جايه شغل. طب بتردش على موبايلك؟ معلش كنت مشغول قوي الفتره اللي فاتت، الظروف كانت عندي ملخبطه. كان في حاجه مهمه؟ يا محمد. ايه يا فندم؟ اطلع مع الجروب بس لغايه لما اتكلم مع المدام. شكرا. بس في دانيا. اتفضل. محتاجه اسمع صوتك، اكيد انت حاسس. وانا كمان كنت محتاج اطمن عليكم. الا بالحق الحاج جات اخباره ايه؟ الراجل ده ليه افضال عليا كتير قوي. ما تهربش يا كمان. ممكن تبصلي؟ عينيك بتقول كلام غير. مدام لقاء بلاش مدام من فضلك بقى. بجد احنا محتاجين نتكلم مع بعض، حتى كأصدقاء يا اخي. ده الواحد ما بيصدق يلاقي بني ادم حقيقي يحس بيه. خلاص. انت قاعده هنا قد ايه بقى؟ انا خلصت شغل وقاعده براحتي، ولعلمك انا اول مره اجي هنا. تحبي تتفرجي على شرم؟ يا ريت. خلاص يبقى تسيبي لي نفسك. انا سايبه نفسي اهو. انا هستاذنك 5 دقايق، اوقف حد من زمايلي مع الجروب اللي فات ده واجيلك. اوكي. هستنى تليفونك. ها؟ خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج. صدق الله العظيم. ادخل يا وحيد. انت حفظتي خبطتي يا حاجة؟ طبعا يا حبيبي، أنا مش حافظة خبطتك، أنا بحس بخطوتك. أنا عملت حاجة ومبسوط قوي. خير يا حبيبي؟ أنا بعت السلسلة بتاعت الله يرحمها. يا مصيبتي يا وحيد، بعتها ليه يا ابني؟ عم متولي كان محتاج أنبوبة أكسجين، وكانت عايزة فلوس كتير قوي. أمك الله يرحمها كانت موصياني أديها لك لما تكبر، وأنا خدتها وعمري ما كنت هفرط فيها. بس صحة عم متولي أهم من السلسلة. أكيد أمي فرحانة دلوقتي. طبعا يا حبيبي، ربنا يكرمك ويجعلها في صحيفة حسناتك انت ووالدتك. مش أنا كده عملت الصح؟ ايوه يا حبيبي، محدش يقول على الخير غلط ابدا، وربنا يديلك على قد حنيتك يا وحيد يا ابن صباح قادر يا كريم يا رب. الله، أمي اسمها حلوة قوي. معرفش ايه اللي جرالها في دماغها واتجوزت سيد. صباح الفل يا باشا. ازيك يا نمر؟ ازيك يا باشا؟ امك خفت من الحمد لله يا باشا. طيب الحمد لله يا باشا. روح انت. شكرا يا باشا. يا زكي، امورنا يا حاج. الفاكس بتاع العين السخنه ده قالوا فيه البضاعه هتوصل امتى؟ ايوه يا حاج، مكتوب اهو في اخر سطر عند سعادتك. معلش احنا مشغلينك اليومين دول شغل السكرتاريه كمان، تعبناك معانا شويه. تعبك راحه يا حاج. طيب على كل حال انا قريب هجيب لك سكرتيره جديده، عايزك تستنتفها وتعلمها الشغل وتاخد بالك منها. عيني يا حاج، استنتفها واعلمها، بس يا ترى مش بعد كده بقى تتنقل من السكرتاريه للبيت عند سعادتك؟ ريال هو ايه، انا قاعد بصطاد السكرتيرات ولا ايه؟ اصل حضرتك ما تاخذنيش يعني شقي جامد يا حاج. انت هتهزر معايا ولا ايه؟ انا اسف يا حاج، انا ما اقصدش والله. طب يلا غور من هنا، ما تجيش، يلا امشي. حاضر حاضر يا حاج. يلا يا ابني انت. عمري ما كان ليا صحاب، كنت دايما وحيدة. حبيت وانا في الجامعة، حبيت واحد يعني، بس للأسف هو حب نجاحه أكتر مني،
فجوزت جاد، ومن وقتها قررت ان هدفي الوحيد في الحياه هو النجاح والفلوس وبس. يعني من الاخر كده بعت قلبي. عارفه، اول مره احس ان انا قادر اتكلم افضفض. حاجه غريبه قوي لما الواحد يحس انه وحيد رغم ان حواليه ناس كتير. انا عشت عمري اللي فات ادور على حقي ونسيت نفسي، نسيت كمالي، نسيت مشاعري، نسيت الحب. الحقيقه الوحيده ان احنا ما نعرفش نعيش من غير الحب. احنا بنتولد وهو جوانا. كره السيد الدقاق موت اي حاجه جميله ممكن تتولد جوايا. لا وحيد، بلاش سيره الكره، ما تخلينا في سيره الحب. انا اول مره احس ان انا قادر اتنفس، قادر اعيش. انا مبسوط قوي ان انا قابلتك هنا. وانا كمان مبسوطه قوي. عملت العملية ها؟ عملتها يوسف الحمد لله، وانا كنت هناك. لا مش عارف اشكرك ازاي على تعبك ده هوبة. يا راجل لا شكر على واجب، ده انت اخويا يا يوسف. واديتها الفلوس 100,000 كلهم. في ايه يا يوسف؟ امال يعني اخد الفلوس لنفسي انا يعني ولا ايه؟ يا عم لا مش النظرية ده، انا بسألك سؤال عادي كده. عموما يا سيدي، هي قبل ما تدخل اوضه العمليات خليت ندي الفلوس لنهى، وبعد ما خرجت من اوضه العمليات خدت الفلوس منها وحطتها في شنطتها قدامنا. متشكرين قوي يا هوبة، متشكرين قوي، بس اوعى تكون زعلت مني. ده يا راجل وفي حد يزعل من اخوه برضه؟ زي ما بقول لك، مش كلام ابوك بس هو اللي اقنع مجلس الاداره ان هم يخليوك تقطع الاجازه وترجع لنا البرنامج. معلش يا استاذ جمال، انا عايز افهم هم ليه عملوا كده، معلش فهمني. يا ايهاب انت ابن الجرنان، وبعدين يا اخي احنا بينا عيش وملح، وانا من ساعه ما انت سبت الجرنان وانا بصراحه بحاول مع مجلس الاداره، والحمد لله محاولاتي جابت نتيجه. ولا عملية إنقاذ للجرنان يا فندم بعد ما صحفيين كبار وكتير سابوكم بسبب تجيئكم عليهم عشان خوفكم من رجالة أمن الدولة. قصدك إيه؟ قصدي يا أستاذ جمال إن أنتوا بتعملوا زي أندية الكرة الكبيرة، لما بتلاقي لاعب جديد وموهوب وبيعرف يجيب أجوان كلهم بيجروا وبيدخلوا في منافسة شرسة عشان يشتروا، إن شاء الله حتى يقعد على دكة الاحتياطي ما يلعبش، المهم يحرموا المنافس من إنه يلعب معاه. أنا متهيألي مقالاتي الأخيرة اللي بكتبها في جرايد منافسة وصدى الناس وحبهم ليها هو اللي حرككم وخلاكم ترجعوا ليا، مش أي سبب عاطفي تاني. صدقني كلامك ده بعيد كل البعد عن الحقيقة وبعيد بقى عن الجدال. أنا حبيت أقول لك حاجة واحدة بس، إنك تقدر ترجع الجريدة ومن بكرة. أنا ما عنديش مانع يا أستاذ جمال، بس بشرط هفضل أكتب في أي جورنان وثق فيا وفرد لي مساحة في الوقت اللي الجورنان بتاعي اداني ظهره. دي مسألة ما فيهاش فصال. ازيك يا محمد؟ ازيك يا ابو، عامل ايه؟ ايه اخبارك؟ الحمد لله والله. ربنا يخليك. اتفضل يا ابو. ازيك يا ريم؟ ازيك يا ايهاب؟ مبروك، سمعت انك رجعت الشغل. متشكر قوي. وانت ليه ما بتردش على مكالماتي؟ مبروك يا ريم. الله يبارك فيك يا حبيبتي. زعلانه عشان ما عزمتنيش. معلش بقى، كنا عاملينها على الضيق، ما انت فاهمه بقى. في الفرح ان شاء الله هعزم كل الزمايل. ربنا يتمم لك بخير. ميرسي، عقبالك. هو فرح مين اللي بتتكلمي عنه ده يا ريم؟ فرحي، ما انا اتخطبت. بعد اذنك. فرح انا اتخطبت بعد اذنك؟ هي عينيك عامله كده ازاي؟ حنينه قوي، حاسه بكل كلمه بتقولها وبتنطق بيها عينيك، حاسه بيكي كمان انك ملامحك خدتني من نفسي. النهارده حصلت حاجه غريبه قوي. ايه يا ترى؟ لما قمت الصبح بصيت في المرايه ما شفتنيش،
شفتك انت، عينيكي بتقول كلام كتير. انا حاسس بدقات قلبك، شعور غريب بس جميل. حاسه اني فرحانه طايره زي العيله الصغيره، قلبي بيتنطط. اكيد انا ما اتجننتش. زي ما اكون مستنيكي بقالي كتير قوي ومش قادر اهرب منك. هو ده الحب؟ يا ريت تجاوبيني. طب ازاي وليه انتي بالذات؟ هو ده الحب يا حبيبي، هو ده الحب اللي اتحرمت منه كتير. بحبك، نفسي اصرخ واقولها للدنيا كلها. مفيش حاجه ممكن تبعدني عنك، متسيبنيش. ايه ده؟ انا اكيد اتجننت. دي مرات الحاج جاد، ازاي اسمح لنفسي بكده؟ لا طبعا ما ينفعش. احنا لازم نمشي دلوقتي. كمال